السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواتي، انا بعتذر منكم عن التقصير اللي قصرته معكم انا، لهيك اليوم جايب لكم طريقة جديدة، طريقة سريعة كتير كتير. وانا قبل ما اعمل هذا الفيديو جربتها، صار لي 4-5 ايام عم جربها، وحتى جربتها على اللابتوب وكانت السرعة كتير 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 سريعة. هو البرنامج كتير بسيط كتير سهل، هذا البرنامج، هذا هو البرنامج كتير كتير سهل. انا راح اكتب اسمه، هو من متجر سوق بلاي، بتنزلوه. طبعا كتير سهل، ما بده اعدادات كتيرة. طبعا هاي الكلمات فيكم تنسخوها من برنامج الحاقن، اذا عندكم برنامج الحاقن نسخ، تنسخوا هاي كلها هون، تنسخوها كلها وبتحطوها بقلب البرنامج هون. طبعا هون حصرا لازم تكون 80/80، وهون ال proxy اللي بدكم اياه انتو. طبعا حطوا هذا ال proxy، انا اللي حاطه كتير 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 سريع، وهلا بجرب لكم اياه. وهدول الاشارات الصح لازم كلهم يكونوا عن انه اشارات صح. هون ما تلعبوا بشي ابدا، عيفوا كل شي على حاله. عندكم هون كلياتنا بنعرف اكيد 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 انه عمل surf SSH. هون ال host اكيد، هون 443 معروفة اكيد كلكم تعرفوها. هون الاسم بتحطوه، وهون كلمة السر مع password. وهون بس ركزوا على هدول اكتر شي، اذا هيك ما كانت محطوطة صح، هي اذا ما كانت محطوطة صح فانتو حطوا عليها صح، تمام. وهي كمان اذا ما كانت محطوط عليها صح كمان حطوا عليها صح. والاهم من هيك هذا الخيار، هذا الخيار بيكون اول ما بتنزلوا البرنامج هيك، تمام. انتو بتحطوه اخر خيار وبترجعوا الاول، وبيكون البرنامج خالص كله. طبعا راح اقول كيف بتعملوا ال surf السريع. ال surf السريع راح اعطيكم الموقع كمان. ال surf السريع هذا هو الموقع، موقع كتير كتير سريع. هو طبعا ما بيعطيكم ال surf غير 3 ايام، طبعا لازم كل 3 ايام انتو تساووا تجديد لل surf. كتير سهل، فيكم تحطوا على اوروبا، تعطوا okay، تختاروا اي واحد، ما مشكلة، بس انا بعتقد هولندا كان كتير سريع معي. تنزلوا لهون، تعطوا okay، هون تحطوا الاسم، اي اسم بدكم اياه. مثلا انا راح احط اي اسم، وهون اي كلمة سر، وهون 80333 مثل ما مكتوب، تعطي okay، راح يعطيكم ال host، طبعا الاسم وال password كمان بتنسخوهم بتحطوهم بالبرنامج هنيك. مثل ما قلت لكم البرنامج كتير سهل. هاي ال host المجاني اللي بألمانيا بتنسخوه من برنامج الحاقن اللي عندكم. إذا ما عندكم إياه أنا راح نزله بقناتي على التليجرام. كلياتكم فوتوا على التليجرام، لأني أنا منزل كتير بروكسيات سريعة. هلأ بهالأيام صايرة الشركات عم توقف البروكسيات كلياتها، وعم يوقفوا البروكسيات، وكتير ضغط صاير البروكسيات. بس انا ان شاء الله عم جيب بروكسيات سريعة كتير كتير، راح انشرها وراح اعطيكم اسم القناة بالوصف بالفيديو. ادخلوا وتابعوا القناة وتابعوا اخر الاخبار، راح انزل شروحات كتيرة ان شاء الله. هلا راح نجرب البرنامج ونشغل البرنامج. طبعا هون كان واي فاي، نستنى شوي لبين ما ياخد. عندي اخذ هون هذا، طبعا اعطيه okay، نستنى شوي لبين ما ياخد البرنامج. طبعا نستنى شوي بس عليه، هو كتير سريع. بس انا عندي هون، عندي المكان اللي قاعد فيه كتير الشبكة ضعيفة كتير كتير. لا تفكروا انه انا عندي مثلا 3 شخوطة انه سريعة، لا، حسب المكان اللي انت قاعد فيه بتكون يا الشبكة قوية الشبكة ضعيفة. فبدنا نستنى شوي لحتى ياخد البرنامج ونشوف. طيب انا راح ارجع لكم ثواني. بعتذر منكم بس ال proxy حظكم وقف. بس طبعا هلا انا شوف هذا، شوفوا هذا ال proxy كتير كتير منيح، خدوه وحطوه عندكم ورح يشتغل البرنامج. هلا رح نرجع نساوي تجربة تانية. طبعا الاعدادات نفسها مشان ما تقولوا انه انا غيرت في الاعدادات، هاي هي الاعدادات نفسها. طبعا ال host والاسم وكل شيء مثل ما هو. واكيد اهم شيء هاي تحطوه على اخر خيار، هو بيكون اول واحد، انتوا تحطوه على اخر خيار، فاهم شيء هذا. فرح نرجع نعيد هلا اتصال، نتصل. ليكو اخذ البرنامج بسرعة رهيبة رهيبة جدا. ال proxy كمان رح اعطيكم ال proxy هذا تحطوه. هذا رح نجرب مثال يعني التحميل متجر جوجل. رح نحط لعبة تكون ثقيلة كتير، يعني انه حجمها كبير، فرح نجرب التحميل قديش رح يكون السرعة تبعيته. شوفوا فوق انتو، شوفوا فوق قديش عم يعطي بالميجا، وشوفوا خط التحميل قديش بيكون سريع. تمام، والسريع كتير حسب البروكسيات كمان، بس انه اهم شي ال proxy يكون ما عليه ضغط ابدا. تمام، ما يكون عليه ضغط ابدا، اهم شي ما يكون عليه ضغط. اذا كان عليه ضغط ما راح يفتح، فاهم شي ما يكون عليه ضغط. شايفين بعينكم كيف السرعة بتكون هون، هي السرعة قوية كتير، هو يكون اقوى من هيك، بس انا عندي الشبكة كتير ضعيفة، بس مع ذلك تفرج قديش السرعة عم تكون. رح نرجع نوقف نحمل غير اللعبة مثلا، مثال يعني تكون قوية كمان تقيلة. رح نجرب مثل هاي اللعبة. شوف قديش عم يعطي التحميل، 1.9، 2.3، 1.9. كتير كتير سريع، كتير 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 سريع البرنامج، وكتير سهل على فكرة. رح نجرب مثلا يوتيوب، مثال على اليوتيوب. تجربة اليوتيوب مثال. رح نحط شي مثلا يكون دقته شوي قوية مشان نعرف. مثال هذا غنية، شفتوا قديش سرعة، شفتوا قديش سرعة بتكون. شفت خط التحميل قديش سريع خالص، خط التحميل خالص يعني بهالسرعة. شوف الدقة 480، خلينا نحطها 1080 ونجرب مثلا. شوفوا حتى 1080 وكانت السرعة كتير رهيبة. تمام، كتير برنامج قوي. وانا بعتذر منكم على مرة قلت لكم رح ننشر طريقة تحميل برنامج مشان تشغلوا على اللابتوب. هذا البرنامج كتير كتير بكون سريع حتى على اللابتوب، بس المشكلة أنا ما عندي لابتوب حاليا. أنا إن شاء الله يا بكرة رح إنه أجيب لابتوب وورجيكم الطريقة كيف بتكون. وفي حتى برنامج تاني كمان بيشغل الانترنت كمان كتير سريع وجديد، هو كمان رح أعمل عليه شروحات إن شاء الله. فهلا بكون انتهى الفيديو، وكل شيء ذكرته رح انشره بقناتي، ورح انشر قناتي بهذا بالوصف تحت، وان شاء الله تكونوا استفدتوا منه. ما بدي منكم غير الدعاء اخوتي، مشان يكون بعلمكم انا لا عم بربح شيء، ولا حتى عم بربح من اليوتيوب، ولا حتى حاطط يعني حساب انه ممول على اليوتيوب مشان انا اربح مصاري. هذا الشيء كله عم بعمله بس مشان الافادة، فقط مشان الافادة.